زين تتذكر من يصير عندك خلفه شلون معزة الفلوس وشلون ابنك ما يتمرد عليك مثل ما تسوي وياي، مع الاسف عليك وعلى تربيتك. يا ابويا جيب له ماي. واحد تنبيو تروح ويا سمعت الملاعب أتمنى بعدين لازم يلعب مي. واليوم ما مشتغل بس ب 3000، جيب له ماي هسه خلنا نشرب. وعندنا هاي 3000 بيتات تروح أزرع ويا سمعت بتاع متاعك. هاك ابويا هاك، هاي 3000، روح روح اطلع ويا جماعتك تونس. اوف اوف، صدق لو قال ابوي حكايته لهسه باذني. الله يرحمك ابوي، صدق لو قال لو فلوسك من تعب وتجيبهن انت ما تطشرهن من النار، بس من ممالاتك ويعطونك اياهن تصرفهن بدون وعي وما تحس بتعبهن.